من راحوا اجدام وشف حنيت، وخل دموع غير تنقع الثياب، وراهم مو حجر طشيت شكليت، ولا افكر الساعة شوده وش جاب، ولا غطيت وجهي ولا تغشيت، سواد الجو عيني مسوي الانقاب، شلت من كبريائي بجرح لفيت، بكثر ما فوق راسي التف الحجاب، وخاف تقلي طبت خير طبيت، ينام السيف طعنه ببطن القراب. ها يا رباتي بس مو خوش ربيت، ها يا رباتي بس مو خوش ربيت، قبل يمي كنت ما واصل الباب، صلاة الفرقة تالي الليل صليت، وقلبي كان كافر بالعشق تاب، سهم يمك ردتني وبيا جريت، انا الحسبالي رايد ظلت وحاب، وبس يمك صرت للموت رديت، وطحت طيحة الجند بين الارهاب. يا شعرة رمشي ليش بعيني طبيت، يا شعرة رمشي ليش بعيني طبيت، يا منها وصعبة منها يصير الصواب، ونصحك لا تجي وما تلقى لو جيت، بس وجهي الثقيل وسدت الباب. مني إلى أهم مبدعات الحلة. كان بيناتنا خلاف بسيط، وهي اليوم من أهم وأعز صديقاتي، فكل الترحيب بالشاعرة تبارك عسكر. الجمهور الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. هلا بيكم بالمهلي. أقول شو وصفك والوصف خليته محتار، شو وصفك والوصف خليته محتار، يا طولك خيزران لطولك اندار، يا برح بنص سلف والوجنة جمار، يا جنك بس علي مقدر قدار، يا هنيال اللي يشوفك ينحسب زار، يا هيل وغطى عطرك كل الاكتار، دفك بيبان طيفك فك الازرار، واحسبها على طيفك جيت خطار، يا قلبك طير حر الغير ما طار، يا عشق بالطفولة ومو شمس صار، يا هنيال اللي يشوفك ينحسب زار، يا هيل وغطى عطرك كل الاكتار، دفك بيبان طيفك فك الازرار، واحسبها على طيفك جيت خطار، يا قلبك طير حر الغير ما طار، يعشق بالطفولة ومو شمس صار، الجدمك صفطتها ضلوع معبار، الابهر فدولك والضلوع القصار، الجدمك صفطتها ضلوع معبار، الابهر فدولك والضلوع القصار، تعالوا دم حس الشوف تكفار، يا موقد ضمني يمك ضمة النار، تعالوا خلها تضوي بجيتك الدار، يا من تسوى العشيرة كبار وصغار. الله يحفظكم. تعالوا خلها تضوي بجيتك الدار، يا من تسوى العشيرة كبار وصغار، ولك شنساك وانت بروح دوار، ولك شنساك وانت بروح دوار، البدو سنين عاش وما نسى الثار، يا من ذكرك ببالي موزر وزار، يا بس انت واشوف الوادم حجار، يا من ذكرك ببالي موزر وزار، يا بس انت واشوف الوادم حجار، أنا اليوم قلب لفك لفة جوار، عجوز من أرد ضمك ضمة إصرار، أنا اليوم قلب لفك لفة جوار، عجوز من أرد ضمك ضمة إصرار، يلم خلينا هذر بليل ونهار، شو وصفك والوصف خليته محتار، عيونك ما أعرف يا لون لا هين، سودوا حتى بيك الناس، قعد قرب قلت له شواي، بسدوا خلى ضمك بين يدي. الله يحفظكم. أما القراءة الثانية أقول شتريد أصيرا بعد، شتريد أصيرا بعد، مصلاي يمك صرت حتى أغفر ذنوبك، شوازاهن وفتحن كون انعمل لا قبل يوصلني مكتوبك. شتريد اصيرا بعد؟ مصلاية يمك صرت حتى اغفر ذنوبك. شو ازاهن وفتحن كون انعمل لا قبل يوصلني مكتوبك. ثاريك هدم الغجر ملثوق من كل كتر ما تنمح عيوبك. ثاريك هدم الغجر ملثوق من كل كتر ما تنمح عيوبك. غم روح لندلتك وجدامي غمها لأن داست على دروبك. أنا أدري دربك عثر ويتعب جدامي، وين ألقى درب الصبح حتى اقتل أحلامي؟ أنا أدري دربك عثر ويتعب جدامي، وين ألقى درب الصبح حتى اقتل أحلامي؟ والله مو على المضر مستهضم على العمر وضاع بأيامي. وادرى انا راح انخذل من امنت للبشر وانا اللي رحت، طبعا هيك صارت وادرى انا راح انخذل من امنت للبشر وانا اللي رحت للحبل مو ساعة اعدامي. اشقد صعبة من تنخذل والمشتري يبيعك، ومن ينطبيك برخص وتذكر افضالك قبل وتعض صابيعك. شقد صعبة من تنخذل، شقد صعبة من تنخذل والمشتري يبيعك، ومن ينطبيك برخص وتذكر افضالك قبل وتعض صابيعك. من توصل المرحلة سرك يصل للغرب والشامت يذيعك. من توصل المرحلة سرك يصل للغرب والشامت يذيعك. هنا تعرف تغيروا من تمشي بين السلف ما مشهلة تصيحك. انغشيت بيك وكنت ما حاسب حسابي، انغشيت بيك وكنت ما حاسب حسابي، بس انعم الله الوقت علمني من اللجم اتمالك اعصابي، وعلمني على مو مهم ما رسمه بكتابي. كل هذا وتريد اريد ما اريد اشوفك بعد، لا توصل الباب. اما الابوذيات طبعا نسيتها. اي ابوذيات. جبت سهام شمات لحنها، جبت سهام شمات لحنها، منهد ما صار الموادع. ذكرته وضحكت تغير لحنها وعزف حق. جبت سهام شمات لحنها، منهد ما صار الموادع. ذكرته وضحكت تغير لحنها وعزف حولي الناي الحزن بيه. سنة ما يهزن طاريهم، سنة ميل وسنة على فراقه مرتاحة. سنة يركض ركض وقت، سنة يركض ركض وقت، وسنة ميل الثواني يدور 10 سنين بيه. يبايعني بغلاته وذنب شاريته، على حبال المواصل قطع نخيت الله تبين بيك. شارت ابو فاضل يلنك خنت بيه. وحق بخت اللي يشور والتوابين، وضيم الجان مخفي. عشرتك حبل صارت والتوأ بين عقلي وريتي وانهل شوق بي. سلامتكم.